تاج راسك، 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 تاج راسك. واخيرا واخيرا بقيت وحدي بالبيت، ما احد وياي بس انا اخوي الصغير. ايام شنو اليوم؟ من الصبح انترنت، بنات، جقاير. وينك وينك وينك؟ واخيرا واخيرا احد دخلت اليوم براحتي، ماكو احد يحاسبني. لكي لازم ننظف لك بغداد. هذه نحطها وين؟ ببغداد. بس انا خايف عليك، شنو تصيح؟ آه! انا اخايف عليك. Chain with the new bezel. All my niggas put it work. I'm on a new level. I'm on a new level. I'm on a شوف امين شنو يسوي ويا موباي موباي. Hello, darkness, my old friend. مين هو اوسم واجمل يوتيوبر في الوطن العربي؟ في هذا الفيديو يا اصدقائي سوف تتعرفون باذن الله تعالى، اقسم بالله بانكم عيب بابا عيب. حلوي انت من افتح مواقع الزرقاء شو تحس؟ احس بالونسه. شلون بيهم؟ حبيب امك ما تقبل من حاجيك، روحي معلقه بك. DJ Tarku.